رحل البدر بعد أن ملأ الدنيا شعرا وعطرا وفرحا، وشغل الناس حبا وقربا، ورتب فوضاهم وشخص آلامهم، وهدهد أوجاعهم، وكفكف دموعهم، وأشعل شموعهم. رحل عنا ولكنه لم يرحل منا. رحل البدر فكان رحيله حزنا معلقا في كل قلب وكل عين محب، وكأنه يعيد للأذهان قوله: أرفض أني أموت في قلبك ولا درب موت أحد. رحل البدر شامخا كما عاش شامخا، مثل النخيل خلقت أنا وهامتي فوق، ما اعتدت نحني قامتي إلا في صلاتي. الله جعلني وكلمة الحق بوفوق، ملكت الأرض وراس مالي عصاتي. رحل موقنا بسمو حرفه وشعره وتفرده. يا سيدي والله ما شوف الأنداد، أنا وحيد الشعر ما خلق ثاني. رحل البدر فلم يعد للشعر والطرب طعم بعده، وقد فقد أحد أهم أعمدته. ما عاد لي صاحب غايب، وما عاد لي صاحب بيروح. زل الطرب يا موجع الطار بالكف، يا خطوة عذبها البعاد، يا دمعة ذوبها السهاد. تعب الطريق ما تعبت أنا. رحل البدر وكل معنى للمحبة ذاب فيها واحترق. رحل البدر وما للجراح إلا الصبر. رحل البدر وقلوب محبيه رويان بالدمع ومدادها دم، وكأنها تقول: كان هالفرقة طلبتك حاجتين، لا تعلمني ولا تكذب علي. كان مختلفا في قدومه وهو يقول: كتبت اسمك على صوتي، كتبته في جدار الوقت، على لون السما الهادي، على الوادي، على موتي وميلادي. أسكن الوطن فوق هام السحب، أخذ الرياض بيدها تالي الليل، ما رق الرياض. سكب حنينه على شواطئ العروس التي عاشها وعاشته زمانا ومكانا لحقبة من الشعر. وكل ما جطاري قالوا من هي العروس، قلنا جدة. رحل هرم الشعر وأيقونة الإبداع ومهندس الجمال والذوق، المطور والمجدد وقائد الحركة الشعرية والفنية الحديثة. رحل بدر الشعر وعطره وفجره وزهره ونهره، الأمير الشاعر الإنسان بدر بن عبد المحسن رحمه الله، ذبلة أنوار الشوارع وانطفى ضي الحروف.